صباح النور والورود مشاهدينا الكرام، حبيباتي مشتركاتي العزيزات، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تلقاكم كامل بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم حبيباتي جبت لكم مجموعة رائعة من قنادير جزائرية لتصدير العروسة الجزائرية، موديلات شابه بزاف ان شاء الله يعجبوكم. كما راكم تشوفوا الموديل الاول قندوره بالفتله، موديل شباب بزاف. ها هي الصورة كاملة، عندها القبات في الاسفل. وهذا الموديل بالقطيفه la broderie industrielle مع العقاش، موديل شيك شباب بزاف ومليح بزاف للعروسه، يعني للتصديره ديالها. وهذه قندوره عنابيه بالفتله، موديل جديد ان شاء الله يعجبكم. وهذه كذلك عروسه جزائرية. وهذا كذلك موديل جديد في ال violet، موديل شيك. هذه صور لعرائس جزائرية، ان شاء الله تعجبكم هذه الموديلات تاع اليوم، ونتمنى تدعموا القناة بالاشتراك وب les j'aime et les commentaires، وما تنسوش تضغطوا على زر الجرس هكذا باش تتواصلوا بجميع فيديوهات القناة. اذا كما راكم تشوفوا هذه غوب ب la broderie، موديل شباب بزاف بالقطيفه. وهذه قندوره كذلك عنابية demi-manches، موديل جديد وشباب. وهذا كذلك موديل جديد ان شاء الله يعجبكم هذا الموديل. واذا عجبكم la vidéo تاع اليوم نتمنى تبارطاجيوها مع صحاباتكم العرايس هكذا باش يكون عندهم l'idée للتصديره تاعهم هذا العام. اذا حبيباتي وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله فيديو تاع اليوم نال اعجابكم. اذا نخليكم في رعاية الله وحفظه والى.